هيا بسم الله، هاي. بسم الله. وحده، زوج، ثلاثة، الفم. طلع جاب لي ربي درت زوج برك في يديا يا خو. سبحان الله، درت ثلاثة. عاود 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 يا خو. وحده، زوج، ثلاثة، جاب لي ربي درت زوج يا خويا. يا اخي موسوس يا اخي. السلام عليكم احبابنا، معكم انستينا. اليوم نحكيو على مرض واعر بزاف وهو التوسويس في l'Algérie. كيفاش تقدر تعرفوا هذا الموسوس؟ généralement في الباب تاع الطوموبيل. ناس الحومة الكل دارو، هذا الهدا يقول جارو، كل واحد زاد في خبارو بقوال كتير. يا انس، اقسم بالله العلي العظيم غير راهي مغلوقه. والله غير توسوست لها برك يا خويا. مغلوقه يا وش بيك؟ الناس الموسوسين هادوما لازم تسعفهم، بصح شنو ال problème؟ c'est que كيما دير تحصل. صباح الخير، واش راك؟ ça va لاباس؟ روح روح روح، واش هادي صباح الخير؟ زعما تزيد لها ça va وضحك لي في وجهي، clown انايا. لا لا، التحية والابتسامة في وجه اخيك صدقه، ربي يهديك ان شاء الله. شنو؟ ربي يهديني؟ راك شوف يا مهبول نقطع في حوايجي، الله يهديك انت. معليش ربي يهديني انا، المهم يماك يتحوس عليك. صبر صبر صبر، جبد لي يما. علاش؟ مهبول انتيا. ايه واش تا جايز علينا رولو ماناش نبانو؟ كيفاش يا عجبه؟ ني سلام ني كلام، خزران ما خزرتهاش فيا، وشنو انا حيط؟ يا ودي لا لا، خفت نقول لك سلام تصرا كيما البارح خلاص. بصح كيفاش انا؟ واش راك تشوف فيا؟ كلبه وقاعد انا حيوان انا؟ نقول لك حاجة، كيما درنا معاكم حرنا، ربي يهدينا ان شاء الله. bon هذا توسويس exagéré بزاف، بصح شنو كاين وين خزره برك تقدر توسوسك. ليك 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 هذا الكافي. او خلينا نجي حتى الفوق. واش تاعي؟ ليك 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 من sérieux زعما. والله قتلني بالضحك يا. هاد التوسويس الله يسترنا ياثر بزاف هاد الناس، يجينيهم بزاف في حياتهم ويخليهم ما يافونسيوش كامل. oui d'accord، merci merci. واش كيفاش؟ واش قالوا لك؟ با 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 واعرين يا خويا، عيطت لي زعما entretien باش نروح، من بعد يقبلوني، ومن بعد يبداو يحرثوا عليا، وباينه الشهرية عيانه وماشي محل ال directeur يزيد يشنف عليك يا خويا. انا من الاخر ما نحلبهمش الشركات هادو، ما نروحش خويا. بصح يا خو في la fin واش قالت لك؟ قالت لي زعما فيها خير ان شاء الله، ضربتني بالك ان شاء الله الواعر هذيك زعما ان شاء الله زعما هكا ان شاء الله. واعرين واعرين يا خويا، خو باتا يا خو. كاين توسويس واعر بزاف وهو التوسويس من العين، et c'est pour ça اللي الناس تولي تخبي كلش شغل ما عندها والو. قالوا لي راك خدام في شركة مليحة يخلصوكم فيها fort يا خويا. لا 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 لا، واش من شركة مليحة هادي؟ déjà راني نخدم 12 ساعة وشهريه ما كان والو. ما كان والو هذيك، يا هدر normal واش بك؟ صح الطوموبيل الجديدة هذيك كيفاش شريتها؟ حبيت نفهم معناها. لطيف، واش من طوموبيل هذيك تاع الشركة نوصل بها خدامين ماشي تاعي. normal قلت تاعي، واش بك؟ راك خايف حنا نضربوك بعين ولا كيفاش؟ لا لا حاشا حاشا. صح وليدك يا خويا هذاك اللي عنده عينين خضوره، قالوا لي راهو يقرا راهو يجيب المعدل fort يا خويا. يا ولدي هذاك ماشي مربي كاع يتيك، يرجع لي الهضرة يسب الناس يدير غير المشاكل، سكت بركي. هذيك هي هذيك هي. bien sûr العين وحق، بصح وشنو ما لازمش البنادم يخاف منها اكثر من اللي يخاف من ربي. هي il suffit البنادم كي يشوف الحاجة ولا يبارك لها ولا c'est bon، بصح وشنو بيناتنا كاين ناس même كيقولوا الله يبارك وتوسوس منها. اصبر اصبر يا خو، يا خو نصارحكم، الطوموبيل تاعي كنت نكون في روحي برك. صافي تاعك يا خو برك، الله يسركم، قولوا الله يبارك. بي الله يبارك يا خويا fort، راك ناجح يا يا الطوموبيل تاعي. الله اكبر. كاين ثاني catégorie واحدة اخرى تاع التوسويس وهي التوسويس après زمان طويل. السلام عليكم. او بو بو بو، رجع السلام يا صاحبي. رجع لك السلام. ما شفاش بكري زمان الاستعمار الفرنسي اختلف سانت اوجين، قلت لك السلام عليكم ما حبيتش ترجع لي نتايا. يا اخي في زمان الاستعمار كنا متضاربين ومن بعد فهمنا normal، تيجي عندي 60 سنة مازالك شادها لي. نجبدها لك بالعاني، انا بالعاني زوجت وليدي ببنتك غير باش يجي هذا النهار هذا، يا سبحان الله. يا بوجي منها امشي منها امشي يا اخي. والله غير نبلوكي جدك فيسبوك. هذوك الناس الموسوسين عن بالهم الناس كامل كيما هما. يا خويا وش هي الفاكهة المخيره اللي تحب تاكلها؟ يا خويا انا نموت على التشينه. بابا والله غير عيب عليك، واش معنى هاد التشينه هذيك؟ والله ما تحشمها يا خسارة عليك يا خويا. علاش تشينا مليحة vitamine C ومليحه la grippe. با اكتب العطفيه vitamine C والله غير والله ما ظنيتك هكذا يا خويا. صح نقول لك حاجة، نحب الكيوي. يحشم على عرضك. هذا راحك هيا. واش التمسخير والله غير ماشي رجله هذه يا خويا. هي ماشي مليح يكون عندك توسويس هدايا، بصح في l'Algérie ماشي مليح ثاني تكون من الناس هذوك اللي ماشي موسوسين كامل. اسمع وشنو؟ مصطفى هذاك ولد الحومه هذاك الشرير هذاك، او اللي كهضر على اختك يا خو، قلت انا نخبرك يا خو. لا هذاك الاسم كيف كيف برك، هذا ما كان normal. يا ودي جبدها، جبد اللاقب، جبد اسم بابك، جبدكم كامل يا خو. يا اخي سبق النية المليحه، سبق النية المليحه. النية مليحة مع مصطفى، تقعد بيا خابيت الحومه كاع يعرفوه، جبدك ما انت. واش دخلني انا، واش دخلني؟ كيفاش هذا واش دخلك يا خو؟ جبدك ما انت، قال عليك باللي انت ماشي راجل. بصح نقول لك حاجة، وراك راح بتوسويس هذا، بالك حب يخطبها على سنة الله ورسوله، وين عبالك انت؟ تقعد بيا مصطفى يخطبها، انا مصطفى الحومه كاع يعرفوه. نقول لك حاجة شريكي، انا من الاخر عاهدت نفسي باللي ما نتوسوسش الى يوم الدين. انت حمار انت يا. اذا توسوست من حاجة في الحلقة تاع اليوم فاعلم انك موسوس كيما انا. Bien sûr c'était juste قصره و plaisir، كان معكم انستينا، الله يفارقنا بلا ذنوب يا منعاش. الله اكبر. مليحة نشوفها يا اخو، نحب الكيوي. يحشم على عرضك. واش تمسخير هذا تاع الكيوي هذا يا اخو؟ خرج يضحك انس. علاش يا ما ديرها كاع حبس. عيب عليك يا ولا نقول لك اسمح لي، نحب الكيوي. يحشم على هذا راك. اذا توسوست من حاجة في الحلقة تاع اليوم فاعلم انك موسوس كيما انا. سيدي الحلقة تاع اليوم j'espère تكون عجبتكم، كان معكم انستينا، الله يفارقنا بلا ذنوب يا منعاش. واش راك دير هنايا؟ كيفاش راك مقابل دارنا؟ قلت بالك راك روح يا اخي موسوس يا اخي، روح بالك تقرعج عليا، روح يا اخي موسوس يا اخي. ما حتى معنا كيما العادة. هيا راه هيا راه.